السلام عليكم. كيف العادة معكم ميا سرغيني ومرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا فيديو مختلف عن المعتاد، غادي نتعلموا فيه تعبيرات إيطالية يستعملها الإيطاليون للإهانة أو للسخرية، وفي بعض الأحيان يستعملونها أيضا للمزاح. وهذه العبارات سوف نراها في مشاهد كوميدية من أفلام إيطالية، ما عدا المشهد الأول غادي يكون شوية ساريو، ما غاديش يكون كوميدي، لأن العبارة استعملت فيه للإهانة. وهذا الشيء سيساعدكم على فهم النبرة التي يتكلموا بها عندما يسخر بعضهم من بعض، وغادي يعرفنا أيضا على خفة دم الإيطاليين وبالتالي الثقافة الإيطالية بشكل أفضل. إذا كنتم مستعدين نبداو، ولكن قبل بغيت نفكركم بواحد الحاجة، هو أنكم تدعموا القناة عن طريق مشاركة المحتوى مع الناس اللي ما تعرفوناش ومهتمين بالإيطالية، وأيضا تسجيل في القناة، ومن طبيعة الحال تدعمونا حتى بالآراء ديالكم. Chi ti ha dato la licenza elementare? Chi ti ha dato la licenza elementare? Chi ti ha dato la licenza elementare? Ma chi ti ha dato la licenza elementare? Ma chi ti ha dato la licenza elementare? Ma chi ti ha dato la licenza elementare؟ هاد الجملة معناها اللغوي هو من أعطاك الشهادة الابتدائية، ولكن الإيطاليين يستعملونها دائما إما للإهانة أو للسخرية عندما يرتكب شخص خطأ بسيط أو عندما لا يفهم شيئا كان واضحا وبديهيا. وحتى بالمغربية تنقولوها شكون أعطاك الشهادة لأي واحد ما تيفهمش الحاجات البديهية اللي يقدروا يفهموها حتى الدراري الصغار. إذن هذا التعبير أو هذه الجملة نقدروا نستعملوهم بغرض الاستخفاف والسخرية والإهانة باش نجرحوا شي حد أو نهينوه، ونقدروا نستعملوها أيضا بغرض المزاح إلا بغينا نضحكوا مع شي حد أو لنشدوا فيه، تماما كيف ما تنقولوا مثلا احنا بالمغربية شي حد ما تعرفش يسوق شكون عطاك البيرمي. فحتى الإيطاليين تيستعملوا نفس التعبير بنفس المعنى وفي نفس السياق لأي واحد ما تعرفش يسوق، تيقولوا له ما كي تي داتو لا باتنتي، ما كي تي داتو لا باتنتي. وفي الحقيقة العبارات أو الجمل اللي تيأديو نفس المعنى كتير بزاف ما نقدروش نحصيوهم، وأنا هنا غادي نعطيكم بعض العبارات اللي هي رايجة بزاف. مثلا عبارات ما كستا يدي، كوزا ستايا ديري، ماذا تقول؟ ما كستا يفا، كوزا ستايا فاري، ماذا تفعل؟ وهي في هذا السياق ماشي الغرض منها هو السؤال ماذا تفعل أو ماذا تقول، ولكن الغرض هو تعقيب أو التعليق على تصرف أو كلام سخيف أو غير لائق أو غير واضح. وهاد الجوج ديال التعابير تيقولوهم بزاف الناس ديال روما. الناس ديال روما في اللكنة ديالهم تيشددوا على الهضرة، ودائما ملي تيكونوا جوج الأفعال متتابعين الفعل الثاني ديما تينقصوا منه القطعة الثانية. فحال اللي عندنا هنا ما كستايا ديري، فعد ما يقولوا ديري كاملة تيقولوا ما كستايا دي، وبنفس الشيء ما كستايا فا، فعد ما كستايا فاري. كاين تعبير آخر حتى هو رايج بزاف، ما تشيساي أو تشيفاي، ما تشيساي أو تشيفاي، ما تشيساي أو تشيفاي. حتى هذه الجملة نفس الشيء تستعمل للتعليق على تصرفات غريبة وغير لائقة. مثلا شخص يتصرف أو يوجه لك كلام مستفز أو جارح، إما بنبرة صوتية سكرتسوزا يعني لكي يمزح، أو بنبرة صوتية جارحة لغرض الإهانة. فيمكن لك تقول له ما تشيساي أو تشيفاي، هل أنت غبي أو تصطنع الغباء؟ أو كيف ما تنقولوا بالمغربية واش انت حمق ولا تتحمق عليا، أو واش انت حمق ولا بعقلك. نعطيكم عبارة واحدة أخرى حتى هي رايجة بزاف في المشهد الآتي. Ma tu sei scemo, ma tu sei scemo, ma tu sei scemo, ma tu sei scemo. ما سي شيمو، ما سي شيمو، هل أنت غبي؟ واش انت حمق؟ واش انت مزازع؟ واش انت مصرفق؟ Non dimmi che sono pazzo, che sono scemo. Non dimmi che sono pazzo, che sono scemo. Dimmi che sono pazzo, che sono scemo.
non dirmi che sono pazzo o che sono scemo. non dirmi che sono pazzo o che sono scemo. لا تقل لي أنني أحمق أو أنني غبي. ما تقول ليش أنا مصرفق أو لا أنا أحمق. أوكي، الآن سنشاهد تعبير آخر حتى هو يستعمل في نفس السياق للسخرية عندما لا يفهم شخص ما شيئا بسيطا أو بديهي. إليكم المشهد وإحنا تسمعوا نركزوا مزيان. O sei tu che non ti sai spiegare o io sono testa di rapa, scusa. O sei tu che non ti sai spiegare o io sono testa di rapa, scusa. O sei tu che non ti sai spiegare o io sono testa di rapa, scusa. O sei tu che non ti sai spiegare o sono io una testa di rapa. O sei tu che non ti sai spiegare o sono io una testa di rapa. إما أنك لا تعرف كيف تشرح أو أنا ثقيل الفهم. فهنا كاينين جوج الحوايج due fatti. يا إما أنت ما تعرف تشرح أو لا أنا مكلخ وراسي ثقيل أو فهمي ثقيل. الجملة هنا جات طويلة ولكن اللي تيهمنا فيها هي عبارة تيستا دي رابا. رابا هو اللفت، لا تيستا هي الرأس، إذن العبارة تعني راس اللفتة، وهي تتقال أي واحد راسه ثقيل أو لا فهمه ثقيل. في بعض المناطق عوض تيستا دي رابا تيقولوا تيستا دي كافولو، والكافولو هو الملفوف، تنعيطولو بالمغربية الكرومبل، وهنا تنعنيو بها راس الكرومبلة، وهو المعنى ديالها شي شوية مسيء، ولكن كيف ما شفتوا في المشهد جات كوميديا. فكيف ما شفتوا واحد كان تالف مرتبك والآخر طلع له الدم ومعصب وغاضب وما بقاش عنده نهائيا الصبر. O sei tu che non sai spiegare o sono io una testa di rapa. المشهد التالي يحتوي على تعبير آخر إيطاليانيسيمو، يعني إيطالي 100%، ويستعمل على نطاق واسع من طرف الإيطاليين، وهذا التعبير هو روبا دا ماتي. Roba da matti! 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 روبا دا ماتي، بلا شك غادي تكونوا تسمعوه بكثرة. روبا دا ماتي أفعال مجانين، أو كيف ما تنقولوا بالمغربية الحماق هذا. روبا دا ماتي تستعمل للتعليق على المواقف السخيفة، وتعبر أيضا عن المواقف السخيفة اللي فيها عنصر المفاجأة بالنسبة للشخص اللي تشوف عندما لا يصدق ما يراه، يعني طالمنت التصرف كان غير لائق أو كان سخيف أو كيف ما تيقولوا الإيطاليين فوري الوغو. إذن كل ما تحتو في شي موقف من هاد المواقف يمكن لكم تخبطوا يد على يد وتستعملوا هاد العبارة ما روبا دا ماتي والحماق هذا، ويمكن لكم تقولوا حتى كوزا دا ماتي، لأن تا كوزا دا ماتي تنسمع عند بعض الناس تيستعملوا كوزا عوض روبا، وفي بعض الأحيان أو في بعض المناطق تيقولوا حتى روبا دا باتسي، روبا دا باتسي، لأن المجانين نقدروا نعيطوا لهم ماتي أو باتسي، فالمجنون هو باتسو أو ماتو. Cosa mi combini, sciocchina? Cosa mi combini, sciocchina? Cosa mi combini, sciocchina? Cosa combini, sciocchina? Cosa combini, sciocchina? Cosa combini, sciocchina? ماذا تفعلين أيتها الحمقاء؟ بالمغربية تنقولوا شنو تديري يا الحميقة، وأنا درت لها التصغير بالمغربية حميقة، لأن كلمة شوكينا هي فعلا تصغير لكلمة شوكة، فالكلمة في الأصل كانت شوكة حمقاء، وشوكينا هي التصغير ديالها. وهذه العبارة ديال شوكة في حالة المؤنث أو شوكو في حالة المذكر يستعملونها الإيطاليين per rimproverare qualcuno، يعني عندما يعاتبون أو يوبخون شخص ما، ولكن عندما يستعملونها بطريقة أو بصيغة صغيرية فهي عتاب
أو توبيخ خفيف شي شوية، يعني غير بسيط، لأي شخص فوضوي أو يكرر نفس الأخطاء دائما يخطئ. ونقدروا نستعملوها أيضا إذا بغينا نضحكوا مع شي حد أو نتمازحوا معه. باش ما نطولش عليكم في هذه الحلقة أكتفي بهذا القدر، والعبارات الأخرى اللي بقات غادي نكملوها إن شاء الله في الفيديو القادم. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء. وما تنساوش تدعمونا بالآراء ديالكم والتسجيل في القناة ومشاركة المحتوى مع الناس اللي ما تعرفوناش وتتهمهم اللغة الإيطالية. تشاو.